السلام عليكم، نتمنى يلقاكم هذا الفيديو هذا في احسن الاحوال وافضل يا رب ان شاء الله. اليوم ان شاء الله فيديو مختلف شوية، مخلط فيه هنايا بعض المشتريات اللي وصلتني من SHEIN، وقلت علاش ما نبارطاجيهاش معكم ونقول لكم واش qualité مزيانه ولا لا. كما كتشوفوا انا حليتها هنايا قدامكم، يعني مازال كاع ما شفتها انا وياكم. هنايا كومونديت هاد ال sac، صراحة انا كنت خديت noir ولكن ما انتبهتش وصلني هاد اللون هذا، ولكن صراحة حتى هو صدق زوين، وحتى بالنسبة لل qualité ديالو الجلد ديالو صراحة زوين زوين بزاف. انا هنايا شخصيا عجبني، والجلد ديالو يعني كي قاصح، ماشي شي حاجة زعما ماشي شي qualité اللي ما مزياناش. بعدا بالنسبة لهاد ال sac حاليا ما ندمتش عليه فاش خديته، يعني اللي بغات تاخذو ولا شي حاجة زعم وتاخذو راه زوين، حتى هاد la couleur هادي راها زوينة. وهنايا واحد القميجه اولا كسوه، يعني بالنسبة اللي ما كيديرش الفولار ولا شي حاجة يعني يلبسها على اساس كسوه. بالنسبة اللي كيدير الفولار ضروري يلبس معها السروال وهذا باش تتبان بحال شي قميجه. حتى هي بالنسبة لل qualité ديالها صراحة زوينة البنات. وهنايا كنت كومونديت هذوك ال poches ديال la crème ديال الحلوة، صراحة هو زوين عجبني، وفيه بزاف ديال الريوس، فيه تقريبا شنو نقول لك واقيلا شي 10 الريوس اللي فيه صراحة زوين. وبالنسبة هنايا دابا القميجه نلبسها معكم. بالنسبة للبنات تقدروا تاخذوا ال taille ديالكم نيشان exacte. انا خديت ال taille ديالي راه جاتني هي هذيك. نتوما كتشوفوا انا شوية من الكميمات عراضين، كتجي عريضة شوية من الكمام وكتجي حتى الفوق وكتيفازا شوية. وهنايا تلبسها بالحزام، تديري لها الحزام، بغيتي ديري لها ديك الحزام ديالها كتقدري تلبسيها بلا حزام. صافي هادشي اللي وصلني. كانت وصل la commande اخرى باقي ما وصلتنيش، متوصلني ان شاء الله نكومونديها معكم. ومن هنا دزت قلت عندي واحد التخمال ديال الكوزينة، قلت نخملو، وفي نفس الوقت قلت علاش ما نبارطاجيش معكم شوية، نديرو نحفزوا بعضياتنا، حيت انا لما كنشوف شي فيديو كنوض كنقول بلاتي نوض ندير هادي ولا انا ندير بحال هكا، قلت علاش ما نبارطاجيش معكم. هانتوما هنايا كنوريكم الكوزينة قبل كيفاش كانت وغنوريكم من بعد. كما كتشوفوا يعني ضروري الصباح راه كتصبح روينه، كيصبح لنا المعينات ديال الفطور ولا بعض الخطرات راه تنعكزوا حتى ديال العشاء راه كيكونوا، باش نكونوا واقعيين ما نضحكوش على بعضياتنا ولا نقولوا لا ما كنصبحش الماعن ديال العشاء. اي كيجي واحد النهار اللي كتحداكي لالا وكت ما تنعسي حتى كتنقي الكوزينة، كان كيجي بعض الخطرات اللي كتكوني عيانه مدقدقه ما كتحمليش تهزي كاس من بلاصتو. وكما كتشوفوا انا كنوريكم هنايا هاد البلاكار هذا عندي هنايا هاد ال coin هذا، وحداه واحد الطبلة فيها coin ديال القهوة. هنايا قررت اني نحيد هذاك ال coin ديال هاد القهوة هادي، هاد الطبيله غادي نحيدها وغادي نكحز بلاصتها هذاك، وهادي غنحيدها à part. وبالنسبة للقهوة هاد l'appareil القهوة غنديرها فوق ال potager في بلاصة الماكينة ديال العجينة. انا هذه الفكرة اللي قلت باش يكون عندي واحد l'espace، لان هذه الطبيله ما جاتش ليا مع داك مع الكوزينة وهذا، وفي نفس الوقت ما تنشوف شي طبيله ان شاء الله اخرى وهذا اللي تقدر تجيني، وديك الساعة نقدر نشوف شنو غندير. قلت ندير دابا الطريقة ومن بعد وقولوا لي الراي ديالكم واش جات مزيانه او لا لا. صافي هنايا بديت كنخوي هذوك المجوره باش ندوز عليهم نمسحهم، لان عرفتوا الغبرة ويلاه معاك تقريبا صراحة من فترة رمضان ما مسستش ما خملتش. صافي قلت هنايا نبارطاجي معكم واحد شوية كيفاش غير شوية شوية الوشوشات شوية، لان باش الفيديو يجي طويل درت غير شوية شوية صورت لكم. كما كتشوفوا كندير شوية ديال جافيل هذا مع البيض دغيا البنات كيتوسخ، ومازال راه يوميا كندير الزيف وكتمسحي، لان كتقطر لك شي حاجة طالعه على الماكلة، داك الماء ولا شي حاجة كيطبع دغيا كيطاش باش خايب الابيض دغيا، ديما هازه الزيف وخصك انت غادا وكتمسحي. المهم ما علينا، صافي بديت كنخوي كاع البلايص وكندوز وكنمسح وكنرجعهم لانهم نقيين يلا كنت غاسلاهم، داكشي علاش ما غسلتهمش. صافي كما كتشوفوا كنحاول انني كنرجع ثاني كل حاجة بلاصتها، كنستف كل حاجة بلاصتها حتى كنسالي. ومن بعد غنوريكم الشكل النهائي كيفاش جاتني هذيك ال coin. هانتوما كما كتشوفوا الصراحة ما كاين ما احسن من النقاوه البنات. والله كترتاحي، النفسية ديالك كترتاحي. هانتوما القهوه، شتي فين l'appareil القهوة فين جاتني. حاولت ندير هذوك القريعات، وحده درت فيها القهوه، وحده درت فيها سكر سنيده، وحاولت نهرس بهذيك الخضوريه بداك طبيعي. البنات، هاد الربيعه هادي راه طبيعيه، ماشي زعما بلاستيك ولا شي حاجه. صافي، درت هادوك ديال الزيت بهذيك الطريقه. المهم، هانتوما كتشوفوا. نتمنى تقولوا لي الراي ديالكم في les commentaires، واش هكا جا مزيان ولا كاين شي نحاول نبدل شي حاجه. صافي، كحزت هذيك كما قلت، بقى عندي حتى l'espace بين الدخيله باش ندخل الكوزينه، بقى واحد l'espace كبير تمايا، جاني مزيان. وكنفكر، شتي فين كاين داك ال baffle. انا عرفتي انا الموسيقى ضروري الا كنشقى بحال كتعاوني دغيا كنسالي. ديك بلاصة داك ال baffle، قلت غادي ناخذ شي لعيبة تما، شي ديكور اولا شي طبيله نقدر نبقى نديرو فيها بحال هكا سويرتات وهاد الحوايج اللي كنبغيوهم حدانا قرابين. داكشي قلت هنايا نديرها تما وندير فيها شي ديكور. ومن هنا غنسد معكم هذا الفيديو هذا حتى نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. وما تنساونيش البنات بواحد les j'aime ديالكم ولا تبارطاجيو الفيديو ديالي عفوا مع الحباب ديالكم. بسلامه عليكم حتى نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.